الناس اللي عندها الجن والناس اللي عندها المس والناس اللي عندها الصرع، بغيتوا تعرفوا علاش كيطرى لكم هذا الشيء؟ خليكم مع هذا لا فيديو بارطاجيو. فلماذا سلط علينا السحر والمس والعين والحسد الذي يصيب الأبدان فيمرضها؟ أتدرون لما؟ كل ذلك بسبب البعد عن الله. فتاة أدمنت الغناء وسماع الغناء، وشاب أدمن النظر إلى الحرام وينام على الحرام وينام على جنابه، فإن الشياطين تطوف في بيوت المسلمين وتنظر إلى أضعفهم حلقة فتتسلط عليه في الوسواس والهم والغم والجاثوم والمس ونحو ذلك. ثم بعد ذلك يسعى الناس إلى راق شرعي ليخلصهم مما هم فيه. ذكر الله عباد الله. قال الله عز وجل: وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الله تعالى: وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. وقال الله عز وجل: إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وقال الله عز وجل: وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وقال الله عز وجل: وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. ولا الشياطين على أدبارهم